شافوني بلي انا راني نبان ماشي شابه، راني نبان سمينه، راني نبان عريضه، راني نبان قد ما على باليش واش، راني نبان وليتو تكتبوا كلمة mongolienne في les commentaires، تجو تقولوا لي، تقولوها لي même في les messages. ندور نلقى فيديو تاعي واسمي داير حاله، que ce soit ندخل تيك توك ولا انستغرام ولا فيسبوك. لو كان نقعد نقرا كامل les commentaires ما تفراش، mais c'est des messages اللي راهم يلحقوني راني نقراهم، وما نقدرش كل وحده فيكم نجاوبها ونعطي لها كيما يقولوا، ما نقدرش، حاشا اللي ما يستاهلوش، parce que كاين بزاف ناس ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله، ربي يحفظكم. ان شاء الله كيما تبعتوا لي des messages شابين وتجبروا بخاطري ولا تجبروا بخاطر اي انسان pardon، ان شاء الله ربي يجبر بخاطركم، parce que جبر الخواطر والله ما كاين كيما هو جبر الخواطر فينا، ويشوف عيوبه ويشوف الصوالح اللي ماشي ملاح فيه. والصح الجمال تاع الصح الجمال الداخلي ماهوش الجمال الخارجي. انا jamais لا كنت انا باش نبان parfaite، انا كي نحب نولي parfaite نولي parfaite، يعني كي نحب نولي شابه بزاف و parfaite نولي parfaite. La preuve نهار كي عولت ودرت la taille كيما حب الخاطر درتها، ونهار كي لا غالب قلت لكم كل انسان عنده ظروفه. Parfois كاين ناس راهي تشرب دواء تتنفخ، كاين ناس par exemple الله غالب les hormones تاعهم، كاين les par exemple كل واحد واش عنده كظروف، يعني الله غالب لازم نعذروا الناس و faut jamais ندخلوا في الناس، يعني ما نقولوش لفلانه وعلاش راكي هكا ولا يا فلانه. شوفوا التنمر بزاف راهو عباكم remarquيت بلي حنا كشعب نحبوا نتنمروا بزاف على بعضنا. هاد العفسة هادي ان شاء الله تتسقم مع الوقت، parce que عيب نطيحوا ببعضنا، الجناس راهم يشوفوا عباكم، الناس ما تقراش les commentaires عباكم ماشي يلحقوهم يشوفوا.